Oui, bonsoir, bonsoir, bonsoir. Donc اليوم يعني حقيقيا العبد يغلب. كان على بالكم باللي يد واحدة ما تصفق وما قدرتش ما قدرتش يعني باش نواصل في خدمتي، ولكن جاتني فكرة في راسي. قلت الليلة نحكي لكم على كيفاش يعني كي يستقبلوا الدوسيات على مستوى البول دو ناسيوناليتي، كيفاش راهم يشوفوا في هاد الدوسيات هادو. دونك لازم تكونوا عارفين باللي راهم شاك اني يوصلوا حوالي بين 25 حتى 30 ألف ملفات في العام. هذه بالنسبة للجزائريين. هاد الملفات هادو راهم يجيو من الجزائر، دونك فيهم اللي راهم يطلبوا الجنسية على أساس عنده واحد من الفاميلا تاعو كان في الجيش، كان اللي يطلب الجنسية خاطر ماش عنده باباه فرونسي، كان اللي عنده جدو، كان اللي عنده جد جدو، كان اللي عنده جد جد جدو، وكان اللي عنده جد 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 جدو، وكان اللي عنده حتى من نهار دخلت فرنسا في عام 1830. دونك هاد الناس هادو اللي راهم قاعدين يطلبوا في الجنسية كل واحد عنده ملف خاص به، وقد ما لافيلياسيون تكون بعيدة قد ما الصعوبة تاع الملف يكون أكثر. مالا جاو التعليمات هذه سي سكون ابل سو نسون با دي سورس اوفيسيال. عندكم حقوق باش ديروا صح، سورتو يعني الناس هادو اللي راهم دايرين لي دوموند بار فيلياسيون بارابور او بير و بارابور او غران بير، عندهم حقوق 100% باش يديو سي ان اف. المشكل وين؟ فرنسا حاصله في القوانين تاعها دركا قانون مسجل في الجورنال اوفيسيال، والدستور تاعهم ما يعطيلهاش حق حتى ولو كان يكون رئيس فرنسا ما يقدرش ينحي لكم هاد الحقوق هذا. دونك واش ولاو يديروا باش ينحيو لكم الحقوق هذا؟ لازم الدستور يتبدل، وباش يتبدل الدستور فرنسا ماهيش بلاد ميكي، دستورو موش اللي يجي بدل ويدير رايو كيما يحب، لا، لازم يكون فيها ريفيروندوم ولازم الشعب كامل يوافقوا، وقبل ما يوافقوا لازم يقراو على واش راح يبدلوا الدستور. يعني فيها خدمة، والخدمة هذه باش يتبدل الدستور خدمة تاع عدة سنوات، عامين ولا 3 وهما يدرسوا في الحالة باش هذيك الساعة يبدلوا الدستور تاعهم. فإذا به اليوم فرنسا لحقت لواحد المستوى حتى هي راهي في الأزمة. راح الخير تاع بكري، راحوا ولاو دركا قداش الدولة اللي قاعدين ينافسوا فيها، كيما الشناوة، كيما الامريكان، كيما الانجليز، كيما الالمان، طاحت بها شوية، ولكن راهي تحاول باش يعني تواصل تبقى يعني قوية كيما كانت. دونك بالنسبة للناس هادو اللي راهم قاعدين يطلبوا الجنسية، لو كان جاو هاد الناس هادو كي يطلبوا الجنسية ويجيو لفرنسا، واحد يخلق لهم رياكتور نوكليير، واحد يولي استروفيزيسيان، واحد بصح كيما راهي تدرس هي في الحالة راهي تشوف فيهم كامل اللي راهم يجيو على أساس المعيشة في الجزائر ما ساعدتهمش، الناس محتاجة. دونك يقولك هادو سو سون دي ريفوجي ايكونوميك. بصح واش من ريفوجي ايكونوميك؟ ما نقدروش نحوزوهم، راهم فرنسيس، ولكن سي دي مسلمون. لي مسلمون احنا ما يساعدوناش، لي مسلمون هادو من المستحيل باش ينتجريو الاخر القوانين تاعنا ويتمشاو كيما نحبو حنا، والمرأة عندها الحقوق على الرجل 100%، ومنا هادو المسلمين ما يقبلوهاش، هما ناس مدينين يتبعوا الدين تاعهم والتقاليد تاعهم. باش نعاود ندخلهم يعني بالطول رجعهم فرنسيس،
هذا هو الشيء اللي كانوا يخموا فيه النهار الاول، بصح دركا واش قاعدين يشوفوا باللي بالعكس الجزائر راهي تمشي وتتعرب وكلش. ما لا واش ولاو داروا باش ينحيو لكم الحقوق تاعكم؟ ما يقدروش، ولكن كاينه حاجه ولاو يخدموا في الخدمه الردميه. كيفاش؟ بون عندهم جماعه هذوك اللي يخدموا في البول دو لا ناسيوناليتي، يقولوا لهم فوالا الملفات اللي يعودوا يجيو من لافريك منو جاي، سواء من المروك ولا من تونس ولا من الجزائر ولا من السنغال ولا من اي بلاد، ماذا بكم ما تركحوا لهمش. يفو با تكونوا كومبريونسيف. عندنا خبر باللي الدوله تاعهم ليتا سيفيل داخل بعضاه، في المروك كيف دونك هذه هي الفرصه. ما عادش نلقاو يعني اون اوكازيون بوغ ريفوزي ان ماكسيموم دو دوسيي. بالطول واحد كيعود الملف تاعو عنده 10 سنين، واحد عنده 15 ans، كاين واحد نعرفو شخصيا من عام 95 صافي 25 ans وما عندهاش شهرين بعثوا له ثاني كيف ريفو ارتيك 47. مالا ولاو يستعملوها، يعني سي دوفوني سيستيماتيك. اي دوسيي يلحق لتما لو بول دو لا ناسيوناليتي. كانوا القوانين هادو اللي ما كانوا يطبقوهمش بكري، دركا ولاو هما يفتشوا عليهم. يقولك حنا كي يجيونا 20,000 ملف من الجزائر مثلا، من 20,000 هادوك يفرزوهم يلقاو 1000 واحد صحاح، هادوك يمدوا لهم، ما يقدروش يرفزوا لهم. الباقي يلا رونفويي. يقولك بون لا كان فاق ودار افوكا هاو اوتوماتيكمون راح نخدموا لي زافوكا تاعنا بالفايده. الوقت اللي نعطلوا فيهم ما يديوش لي زالوكاسيون فاميليال. يعني واش نقول لكم، هذه سي اون ديسيزيون بوليتيك، وشكون اللي قاعدين يعاونوا فيهم؟ قاعده الدوله تاعنا هي اللي تعاون فيهم. دونك نعلم باللي هذه ما عندهاش بزاف. en 2016 داروا لنا قانون لهنا في الجزائر على اساس اللي عنده مشكل في الاخر في ليتا سيفيل تاعو عنده حق باش يروح للبلديه يصحح. دونك كي داروا لنا القانون هذا في عام 2016 ولاو كاع الجزائريين فرحوا. كل واحد اللي عنده نقمه ناقصه وكل شيء يقول لك انا نروح ندير تصحيح، ما كان حتى مشكل. بصح دركا لو بروبليم كي سبوز سي كو دركا عندنا سكون ابل لي ريزيستانس بيروقراطيك. هاد لي ريزيستانس هادو بيروقراطيك سي كو مهما عنده الشعب عنده حق باش يصلح الوضعيه تاعو، بصح لازم يتيح في البلديه في اخرين معوجين يقولوا له ممنوع. بون معليش ممنوع، حنا نهضروا بلي سورس اوفيسيال. نعت لي القانون هذا اللي يقول ممنوع ما كانش، سما خرجتو من راسك ولا كيفاش؟ يعني باش نقول لكم الشعب تاعنا اللي قاعد يشكي من دوله، بصح على واش يشكي من دوله؟ سي با نورمال مادام هو يدير فيها كيف ولا يدير اكثر. دونك ولاو يتعرضوا لهم. ولاحظت لهنا في الجزائر باللي مثلا اليوم ولايه قسنطينه تروحوا تطلبوا ورقه يمدها لك عادي كلش، تبدل الولايه تاعك. لو كان تكونوا عائله نقولوا واحد زايد في قسنطينه واحد زايد في الجزائر، اللي زايد في قسنطينه يمدولو، اللي زايد في العاصمه ما يمدولوش. سما كل واحد يحكم بالحكم تاعو. دونك سيرفيس دو لا ناسيوناليتي في باريس عندهم خبر كيفاش راهي ماشيه بلادنا، ولقاو يعني ثغره عجبتهم اخر. يقول لك انا ماني خاسر والو، الدوسيي قدامي، يلا زوق ارتيكل 30-3 ارتيكل 47 ارتيكل دو موا دو 1962، ويحط لهم امور اللي ما يقدروش يفهموهم العباد اللي عايشين لهنا في الجزائر، خاطر ما ماهيش تابعه للقوانين تاع الجزائر، تابعه للقوانين تاع فرنسا. لازم لها واحد سبيسياليست باش يقرا الامور هادو. علاش؟ خاطر حتى من القوانين تاع فرنسا عندهم قانون في اكسيتيرا. دونك سو سون دي لوا كي سون امبريكي لي زان دون لي زوتر. تقرا حتى تدوخ، من بعد
انت تجي باش تدافع على روك، اوب يجبد لك لا لينيا يقول لك وي وزافي ريزون، صح القانون هذا كاين بس صح، ها واش يقول مع الاخر. وهذه ما تلقاهاش في الاخر اون ليني، تلقاها غير عند لي بروفيسيونيل هادو تاع الحقوق. دونك فوالا اكطوالمون ils sont en train de les restrictions هادو تاع لو سي ان اف راهم قاعدين يعني يصعبوا فيها على قد ما يقدروا. و اكطوالمون راهم قاعدين يدرسوا في قوانين جدد اللي راحين يكونوا موجودين ابارتيغ دو 2021 2022 حتى ل 2025 باش يعطيوهم الضربه القاضيه ديريكتومون. هذيك لا كلوز تاع 50 سنه وقيلا ما راحين يوليو يرجعوها الاخر، راحين يردوها وقيلا 25 ans. دونك 25 ans اوتوماتيكمون راح تقيس لي جون تاعنا اللي دار الجنسيه في هاد الايامات، هاو صايي سي بون نجح، اللي ما دارهاش تفرط فيه. دونك هذه يعني فول سافوار باللي على مستوى سكون ابل على مستوى لو بول دو لا ناسيوناليتي موش راح يسهل لك الخدمه تاعك. او حتى ولو كان كي يدير لك الاخر يدير لك ان ريفو ما يوضح لكش، موش كيما بكري. انا نشوف لي زونسيان دوموند تاع بكري يقول لك نو فوز افون ريفوزي لو سي ان اف باسكو فو برودويزي 3 actes d'état civil. Le premier ها واش ناقص فيه، لو دوزيام ها واش ناقص فيه، لو تروزيام ها واش ناقص فيه. ما كاين هكا ما تلقاش صعوبات. تهز هذيك الورقه تمشي بها البلديه نعتها لهم قال لك ها واش راهي تقول فرنسا خويا صلح لي الوضعيه تاعي يصلح لك. دونك يقدر يصلح الوضعيه تاعو، ولكن دركا يبعث لك لو ريفو واش يكتب لك فيه. Le pôle de la nationalité n'a pas vocation à vous conseiller ou à vous orienter. Vous avez été touché par l'article un tel, vous avez été touché par un autre article. En outre, vous n'avez pas établi votre possession d'État, alors que normalement, en principe, l'insan li babeh gawri, c'est pas la peine ولدو يدير la possession d'État puisque عايش مع والديه. بصح هادي ما يقولوها لكش، وهما يتعاملوا بالقانون تاع 1977. هذاك هو القانون اللي يخلي لي دوموند كامل يعاودوا يطيشوهم. ولازم تعلموا باللي كان قانون خرج en 2018. القانون هذا في صالح لي دوموندور ماهوش في صالح وكيل الدوله. بصح هذا القانون هذا لو كان ما يكونش ان افوكا انتيليجون، ان افوكا كي كوني بيان سون ترافاي، غدوه يريبريزونتيك بون فوالا مرفزو لو سي ان اف، ما يكسر راسو ما والو، ما يروح يفتش لك على ما يخدم خدمته ما والو، مادام جاب له ربي ناس ما عندهمش المخ يديروا دي زافوكات تاع 3000 4000 كان نعرفهم انا مدوا حتى ل 4800 يورو بدون فايده، وهي سهله خلاص. كي تطيحوا في افوكا اللي يخدم خدمته صح يا با تسوسي. دركا الدعايه تاع افوكا قاوري وي ما كانش انا افوكا فرونسي يخدم قد واش تحسبوا فيهم انبياء ولا واش؟ لي زافوكا في فرنسا الكور فيهم دي زيسكرو، فيهم اللي يخدم قد فيهم اما كيما العرب. عندهم الفرق اللي بيناتنا، احنا عند العرب سي جينيرال، هما عندهم 50-50. دونك حتى ولو كان كي تحب تخير لازم تعرف كيفاش تخير. عندك اون باز دو دوني تاع لي زافوكا، شكون اللي عندهم كيفاش يقولوا لهم، شكون اللي عندهم سوكسي، شكون اللي مولفين يربحوا القضيه تاعهم، شكون اللي عنده تخصيص، شكون اللي ما عندوش تخصيص. تروح انت تقول افوكا، كان تلقى افوكا اللي متخصص مثلا في العقار وتروح ديرو باش يدافع عليك في الجنسيه وهو ما يسمر فيها والو. هذاك كون متهني باللي ما يجيبلكش حقوق تاعك، راح تضيع 4 سنين ولا 5 سنين هكا في البطل. زايد على هذه فرنسا ماهيش باغيه تمد لي سي ان اف، شغل راهي تمد فيهم فوق قلبها. زايد كي تعطي لك الحس بالارتيك 47 تزيد دور لهنا في بلادك، تروح البلديه ما يستعرفوش بيك، يقول لك لازم تشوف وكيل دوله. تروح عند وكيل دوله يقول لك الريجيست تاعك صحيح،
ما في حتى مشكل. المشكل تاعك مع البلديه. هو قعد انت طلع هبط طلع هبط. دونك اللي عنده المعرفه هو يعرف كيفاش ينافيكي في وسطهم. اللي ما يعرفش يبقى غير يدير في لي ركور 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 ركور. لواش الركور؟ انتو ماكش ما شفتو واحد عنده ملف معمر غلطات ويروح يطعن. ما انا نعرف الانسان اللي عنده مشكل تاع لارتيكل 47 ولا لا بوسيسيون ديتا، اول حاجه قبل ما يطعن لازم ساعه يصلح الوضعيه تاعو. عندي قضيه تاع موش واحد، نقول واحد 3 ولا 4 من الناس جابوا لي الملفات تاعهم، قال لكم عطاو لي لارتيكل 47 وراني طعنت للباريس غارد دي سو لعلك شما يهديهم ربي. هاد لو سي ان اف هادي ما فيهاش هادي تاع الزهر ولا تاع استنى يهديهم ربي ولا منو. الناس تاع لادمينستراسيون يخدم خدمته قد درك انت تحط له ان اكت دو مارياج مثلا، تلقى مدام فلانه ماريي افيك فلان، ومن بعد من تحت تلقى مدام ماريي افيك فلان. تسمى هادي كيفاش تزوجت بزوج رجاله؟ ما الغلطه تاعها وشنهي؟ ناسيين باش يحطوا الاخر لاك دو ديفورس ولا الجوجمون ديفورس من تحت ما حطوهاش. هادي يعني تبع البلديه. كاين ناس اللي يظنوا باللي كي يدفع عقد الزواج او بول دو لا ناسيون، كي يدفعها ويدير ان ريكور ويقول لك انا الريكور تاعي يطلع، اول حاجه حتى ولو كان يجاوبوه نقولوا منا على عامين ولا 3، اول حاجه مع يحل الملف تاعو يلقى المراه هذه متزوجه بزوج، عندهم خبر باللي راهي مطلقه، بصح هما يمشيو بالكواخت. دونك فكره كيما هذه يا ولو كان ما تصلحهاش في اقرب وقت تقعد 100 سنه والله ما تشوف السي ان اف تاعك. دونك كاين ناس اخرين قاعدين هادو عائلات يعركلوا في بعضهم، واحد بعث الملف تاعو رجعوا له ريفو، يجي هذاك مسكين باش يصلح الوضعيه تاعو ويبداو موليه من جهه الاخرى يعطلوا فيه. ما تصلح والو، خليها هكاك، انت ما عطاولكش صح، بصح حنا راهم رايحين يمدوا لنا، يمدوا لكم في الليل. Enfin, je ne sais pas si vous m'avez compris, mais هذه يعني تعلمتها على الشيء تاعنا هو مازال في الحياة من العمر تاعو 97 سنة، 97 سنة، وإن شاء الله يطول له ربي العمر. دونك ديروا حسابكم باللي لو ريكور غراسيو كي تبعثوه غارد دي سو، الملف تاع لو غارد دي سو أصعب من الملف اللي دفعتوه النهار الأول أو بول دو لا ناسيوناليتي. لو كان ما يكونش الدوسيي تاعك 100% ايدونتيك كيما اللي بعثتو النهار الاول، وما تكونش لا ريكتيفيكاسيون تاع المشاكل هذوك اللي مسجلين في لو ريفو تاعك، وما تكونش بريه مقرطسه ويفهمها مليح باللي راهم رفزوا لي سي ان اف النهار الاول على جال هذيك وهذيك وهذيك وهذيك، واليوم راني صلحت الوضعيه تاعي هاي كيفاش هاي كيفاش هاي كيفاش، وتفهمهم مليح وتزيد تحط لهم لي زارتيكل دو لوا اللي راهم في الفايده تاعك دوسيي تاعك، او يروح له في الشوكه يقعد يروح يلحق خاوته 1000 ولا 1500 هم قاعدين. دونك لي ريفو هذوك المشكل تاعهم سيكو ما يعطيلكش الريفو تاعك في ثمثم في البلاصه، لا يقول لك بون هادو لي دوموندور دو سي ان اف دونك qu'est-ce qu'on fait? Bah, c'est un refus, hein, il est vide, hein, son dossier, allez, طيشوا. Et quand est-ce qu'on les envoie? Oh, mais c'est bon, mais عندنا الوقت، خليهم برك لهنا، خلي نكملوا الساعة العام ومن بعد فوالا كي يبعثوا لنا البيدجي تاع العام الجديد انا نديروا لهم تنابر وندوزو لهم الملفات تاعهم. زايد كي يبعث لك لا ديسيزيون دو ريفو، هادي نحكي لك على لو ريكور غراسيو اللي راكم كل يجاروا يديروا ريكور غراسيو هما يحسبوا فيها بريه. كي تجي لا ديسيزيون كي يحكموا عليك بالريفو، الريفو هذاك وين يروح؟ او يروح للقنصليه، والقنصليه اللي كان تحسبوا فيهم فرونسيس راهم 95% راهم سي دي فرانكو الجيريان، ولي فرانكو الجيريان هادو لي ميم ديفو كيما صحاب البلاد، فيهم لي حسود، فيهم لي لا جالوزي، فيهم لي حط روحو قاوري يقول كاسكي فول سي زاراب. هذه هي قصة
قصت الاخر جو مغابيل بلو كيفاش يقولوا الدجاجه بغات الاخر تعاند على الحمام ساعه ودرت المشيه تاعها. هذم هما خاوتنا اللي راهم يخدموا في القنصليات في الجزائر، وهما اللي رايحين يضروكم. عندي قضيه تاع واحد بعثوا له بريه العام الاول اون 2019، بريه لحقت القنصليه وبريه اورجون، ما بعثوهالوش، خلاوه هكاك عامين حتى لو بول دو لا ناسيوناليتي ولا بعث لا ديسيزيون دو ريفو. واش حاطين فيها؟ حاطين فيها بلي رانا دزينا لك بريه باش تعطينا لي بييس كومبليمونتير، ما بعثلناش لي بييس كومبليمونتير، اون كونسيكونس اون دوا فو ريفوزي لو سيرتيفيكات دو ناسيوناليتي. كي تروح انت طونكيتي بالعقل كيفاش تما ما جاتني حتى بريه انا. تحوس تفهم بلي القنصليه هو اللي قاعد يسابوتي فيكم. دونك ناس هادو اللي راهم دايرين لي دوموند دو سي ان اف هما حاطينها اللعب، يحسبوا فيها اون بيتيت دوموند سي بون عمر ودز. اي نو، كي دير اون دوموند دو سي ان اف لازم دير الحسابات تاع عقليه الفرنسيس. كي يلحق الدوسيي تاعك لازم يكون مقرطاس ولازم يكون نظيف، دو بريفيرونس لي فوتوكوبي تاع لي دوكيومون كامل يكونوا اون كولور ويكونوا معدولين، ولي فورمولير يفو با يكونوا فيهم الغلطات. وقبل ما تدز الدوسيي تاعك تروح تفيريفي ساع ليتا سيفيل تاعك، تفيريفي ليتا سيفيل تاعك سوا في دار الشرع سوا في البلديه، وتحاول باش كلش تاعك يكون اجور باش ما يقيسوكش بلي زارتيك تاعهم. زايد اون لتر اكسبليكاتيف، وكاين وثائق اللي ما يطلبوهمش تقدر انت تزيدهم. كي تحط لهم مثلا ريجيستر دو كوميرس امبورتاتور وتروح تديكلاري لهم بلي راك تصور 20 مليار في العام، لاش تا الملف تاعك فيه 100 غلطه يعطيولك سي ان اف. هذوك هما اللي عندهم الصرد يشتيوهم سون بروبليم. سي فوز ريش سي ان اف يعطيهولك بالسهله. لاش تا دفعت لهم تيكيت بوس وتكتب فيه الاسم تاعك تقول لهم دوموند سي ان اف يقولك تفضل. بالنسبه لينا حنا لا بلوبار تاع الناس اللي شفتهم هنا كيفاش يديروا راهم غالطين. Un dossier de CNF, c'est une chose très très sérieuse. C'est une chose qui vous engage pour la vie. Et qui نقول لكم أنا une lettre d'introduction quand vous faites une demande de CNF. لازم تبرهن روحك بلي عندك بلوز موا عقلية بلي كوم كوا راك تقرب ليهم شوية، تحكي معاهم يشوفوك بلي تعرف شوية تاريخ تاع فرنسا، تعرف شوية، تعرف تهدر، تعرف تكتب. هادو كل ما كانش. أنا نشوف فيهم أنا في لي جروب درك مازالو يطرح لك سؤال على السي ان اف بالعربيه ويكتب لك بالعربيه، وغدوه كي يروح يقابل القنصليه ولا سما تحتم عليه باش يجيب لك المترجم. حتى نتوما لازم كومين تزيروا شويه رواحكم. دونك كي تشوف روحك انت ماكش قادر لازم تقرب للانسان اللي قادر يوجهك قد وما يعطيلكش يعني معلومات مفوسه. يقول لك موا جي لابيتود بارتير اون فرانس ومنا عطي لي الملف تاعك كي ينتفعوا انا بلادريس تاع فرنسا درك يزربولك. ما كانش منها هذه. هما على واش يتعملوا على العنوان اللي راك حاطه في لا دوموند تاعك، ما يشوفوش منين جا. تبعثهم باريس ولا تبعثهم الجزائر راهي كيف بالعكس. كي تبعث لهم من باريس يلحق الملف تما يخليوه، كي يحلوه يلقاوه باللي تاع الجزائر ما يجاوبوكش، يخليوك عام بعد عام باش يبعثولك نيميرو سي ان اف، الرقم تاع الملف موش سي ان اف، يبعثولك رقم تاع الملف على اساس بلي راك طلبت سي ان اف، يبعثوهولك ويقولك ماذا بك ما تجيش تبعث لنا من فرنسا. هذه الشريه الاولى. يقولك راك ساكن في الجزائر ابعث لنا الملف تاعك بالجزائر. سما لو كان تحوس انت تلعبها قيفز تمد الدوسيي تاعك لصاحبك يروح لفرنسا تقول انا الملف تاعي لو كان يمشي من الجزائر راك يقعد شهر باش يوصل، لا نمدو لصاحبي باش يوصل في يومين. هذه ما صراتش. حتى ولو كان يقعد يومين ويوصل الملف تاعك كي يلقاوه في لونفلوب باللي دوسيي تدفع في البوسطه تاع فرنسا ويلحق عندهم يطيشوه. هذه هي قصد جاي 9 والضرب 9. دونك يفو با ديروا الغلطات هادو. كي تحبوا ديروا اون دوموند دو سي ان اف
il faut faire la demande dans les normes. Il y a toute une procédure. La procédure, il faut la suivre du début à la fin. سيدي من البداية حتى الآخر. كما قلت لكم, يكون un dossier bien construit. Il ne faut pas qu'il y ait ce qu'on appelle des incohérences. يروح اليوم يجبد الاخر كيف يقولوا له, يروح يجبد النقمه تاعو من البلديه, الغدوه يروح يدير فيش فاميليال كي يلحقوا تما او نيفو دو بول دو لا ناسيوناليتي, يلقاو المراه هذه مزوجه مع قدور مثلا, ومن بعد كي يدير لا فيش فاميليال مزوجه مع قلور. سي با لا ميم شوز. هذه برك يرفزوا لك عليها الدوسيي. دونك أول حاجة لازم تصلحوا الوضعية تاعكم بالعربية, ما تحوسوش على الفرنسي, تصلحوا كلش بالعربية. كي تلقاو كي تنظموا رواحكم بلي صاي سي بون كلش مريقل, روحوا مباشرة عند المترجم, ما عادش يقبلوا نقامي بالفرنساوية على يد البلدية. راهم داروها في عام 2020, راهي ممنوع, ما عادش يقبلوهم. هذيك برك قادرين يديروا لكم عليها مشكل. Donc, il faut bien préparer son dossier. زايد عليه هذيك دوسيي كي يلحق عندك, كي يلحق عندهم التما, كي يلقاوه معدول, خلاص ما يكسرش راسو, مع يحل سي بون سي بون سي بون سي بون سي بون. يعني يتصاحبوا يقولوا عليه سي بون سو دوسيي لا il est impeccable, vas-y mets-le de côté. صعبوا واش راح يدير, باسكو كان ان دوزيام يعاود يفيريفيه. هما مش يخدموا وحدهم تقولوا فرد عبد هو اللي قاعد يدرس الملف تاعك. الاول هو يحط فيها الاخر الامضاء تاعو باللي دوسيو صحيح, يعاود يفوتو دوزيام حتى هو يحط فيها الامضاء تاعو باش هذيك الساعه يلحق الكريف. كي يلحق الكريف قرار نهائي للكريف. الكريف ثاني كي يشوف باللي هو معدول سي بون. دونك بين la première vérification, deuxième vérification, la vérification du greffier, ça prend 9 mois. 9 أشهر. ومن بعد قرار نهائي كاينه واحد اللجنه كلشي يعاودوا يجيبوا الملفات هذوك الكل. انسان اللي يخدم ان بون دوسيي ويعرف كيفاش يخدم الدوسيي تاعو, نورمالمون سا نو ديباس با لي 18 موا. بصح دركا 99% تاع الدوسيات اللي يجيو من لافريك كامل ما كانش كامل فيهم الغلطات, وهما يستغلوا الغلطات هذو. سي بيان سا لي زارونج. حط كل بيرو عندهم بيرو الجيري, بيرو ماروك, بيرو سينيغال, بيرو مدغشقر اكسيتيرا اكسيتيرا. كل واحد عنده كوطا, ومع النهاية تاع العام يلا دز اونغرو ابعث. كنت موجود لهنا في الجزائر وقت الاخر كيف يقولوا له لا بروميير فاغ تاع الكوفيد. اخي داروا لنا كونفينمون, بون تبلوكينا لهنا في الجزائر, كلش واحد ما يخرج, كل واحد قاعد في دارو. كمل الكونفينمون. كي كمل الكونفينمون القنصليه تاع النبا تمتم بعثوا دي كونفوكاسيون. كي بعثوا لي كونفوكاسيون بعثوا لي كونفوكاسيون اون غرو, ولي كونفوكاسيون اللي بعثوهم اون غرو تقريبا واحد 300 دوموند ريفوزي. لي 300 دوموند هادو كي ont été refusés منهم 80 من خنشله, 120 من باتنا, والباقي من ومن. الوغ ايماجيني بتي بو كامل نفس المشكل. C'est ce qu'on appelle une décision de refus en gros. بصح منهم واحد 10 من الناس اللي جابوا لي الدوسيات تاعهم باش نشوفهم. واش شفت باللي بين القرار تاع باريس وبين وقت وين ما عطاو لهم لا ديسيزيون دو ريفو كان ملفات اللي قعدوا 5 شهور 6 شهور 7 شهور. وهاد الفكره هادي سي في اكسبري, ماذا بهم يعطلوكم ماكسيموم. بون باش ما تبقاوش تشكيو نتوما تقولوا سي دي راسيست ومناك تشوفهم ضرونا وكلش. الكورنمون مش مدبدبين, القاوري باش يحاربك مع بن عمك, يحط لك ان فرانكو الجيريان تروح عنده ما تلقاش ان فري فرونسي, سي ان الجيريان.
واش كان عندك وقت فرنسا وخدام تما في القنصليه، هو اللي راح يعكسك، هو اللي راح يضرك. غدوه كي تشكي يقول لك حنا خاطيين. هم كيما مثلا رشيده داتي في فرنسا حطوها واحد الوقت وزيره تاع العداله، على جال واش؟ على جال باش تعكس العرب. برك هذا ما كان باش ما يبقاوش العرب ولي زاسوسياسيون هذوك يقول سي دو راسيزم سي دو راسيزم. علاش؟ خاطر ماش عربيه كيما احنا، ما نقولوا عربيه ولا بربر. انا عندنا خبر باللي الجزائر راهي بربر 90%، دونك معليش نقولها. هذه من الناحيه الاولى. دونك نتوما لا بلوبار اللي رايحين يديروا لي دوموند دو سي ان اف رايحين يلقاو مشاكل في فرنسا ويلقاو مشاكل في الجزائر. دونك سكو جو بو فو دوني كوم كونساي، قبل ما تدزو الدوسيي تاعكم لفرنسا صفيو الساعه كلش تاعكم هنا في الجزائر. كي يعود كلش صافي لهنا سي بون. سا سي سكون ابل لو ترافاي انتيليجون. هادوك تاع الناس اللي شتو يهضروا بزاف هب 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 وانا سي بون انا عندي لا ناسيوناليتي، انا ولدي درك ندير له لا ناسيوناليتي سون بروبليم ديسي 3 موا سي بون. والناس اللي مزروبين يقول لك انني مزروب كلش. واش يقول القاوري جون دو لا فونتين على بالي يعرفوها لي زونسيان، يقول لك rien ne sert de courir il faut partir à point. دونك هذه لازم تعرفوها. il faut être réservé, il faut y aller tout doucement. وكي تتاحوا في واحد سواء في فيسبوك ولا يوتيوب، لا كان عطى لكم معلومات تاع لو سي ان اف هذا، قول له خويا اعطي لي لا سورس، اعطي لي لو ليان لا سورس اوفيسيال، الشي اللي راك تهضر فيه نحب نقراه بعيني في لو جورنال اوفيسيال ولا نقراه في لو سيت تاع لو كونسولا ولا ليسونسيال منين جبت هاد الحكايه هذه لازم يكون. دركا ما يقعدش ها يا جماعه السلام عليكم فوالا اليوم انا راح نعطي لكم خبر مليح. واش من خبر؟ هم جماعه كوفيد اللي شاركوا في الكوفيد هم رايحين يسهلوا لهم في الجنسيه وكلش، وكاين جماعه صايي نعرفهم هم عطاوهم. سي فريمون نيمبورت كوا. الناس اللي دفعوا لي دوموند دو ناتوراليزاسيون في فرنسا، موش منا من الجزائر، داروها في فرنسا قاعدين يشاركوا معاهم في الكوفيد. واش كاين؟ سي دي étrangers. Automatiquement, pour demander la nationalité, il faut être étranger, donc il faut pas être intelligent pour savoir ça. هادوك الناس فيهم عدد قليل ويكونوا ناس صايي هم دفعوا لي دوموند تاعهم، غير قاعدين يستناو بغاو يساعدوهم. عندهم مارلين شيابا هذيك اللي اتاشي او مينيستير دو ليغاليتي تاع لوم اي لا فام، هي اللي عطات لهم هاد ليدي، قالت لهم ماذا بكم ساعدوهم. بصح ساعدوهم ce n'est pas une loi, c'est une faveur، شغل مزيه. دونك انسان يدفع الدوسي تاعو ويجي يجيب لهم بيان باللي اني نريسكي مع الكوفيد، اني معاهم، اني نعاون، اني منا ويشوفوا العدد تاع شهورات شحال خدم مع جماعه الكوفيد وكلش. هذاك اوليو باش يدرسوا له نقولوا الملف تاعو في عام ولا عام ونص، يقدروا يعاونوا بون يديروها له في 6 شهور 7 شهور، بالك يلقاو فيها شويه غلطات صغار يعقبوها ويعطيو له الجنسيه. بصح هاد الفكره هذه يهضروا عليها في الانترنت ولا هذه اون كوا سا كونسيرن لي الجيريان دالجيري، سا لي كونسيرن با. هذه يعني سي دو بلا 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 يديروا فيها غير بور كابتي لوديمات. انني مانيش مجمع اللي يديروا لي لايف. عندي خبر ان من غدوه لو كان نبدا ندير لايف اون ديريكت كل ليله، نروح ندير لايف اون ديريكت، ندير لهم نص ساعه في فيسبوك ونص ساعه في يوتيوب. درك عام ونص درك نعشي 100,000 ابوني. علاش؟ كتر ما قد ما راكم تتبعوا في لي لايف هادو قد ما لي زابونمون يبقاو لي فيو لي زابونمون هادو كل يفون يتر مولتيبليي بار 10. بالك نتوما ما عندكمش خبر. هو ليسونسيال يدير له لايف تاعو يخليكم لاصقين معاه مده نص ساعه، هاو ربح 10,000 فيو 15,000. هذا واش يهمو، هو يهمو يعني باش يعطي لك معلومات صحاح ولا يقول لك هاو كيفاش تفري السي ان اف تاعك وكلش. وفي حالته اني يتاح في ناس اخرين ضغف
يبقاو يتصلوا به. فوالا سيل تو بلاي اسكي ان موان دو كاش ما كاين حل هكا. يقول لي وي وي نعرف افوكا يهودي، خاطر حنا حاطين بلي اليهود هما القافزين. يهودي واش؟ وي وي يهودي يكون مليح. سي سور. واش اسمه ليفي، اسمه كوين، اسمه شملول، اسمه بون. واش يقدر يدير؟ واش يقدر يدير؟ يجيب لك السي ان اف تاعك سون بروبليم. تسمى لافوكا هذا هو اللي حكم المفاتح تاع يروح يحل الاخر الارموار تاعو، يجبد السي ان اف يماركي فيه الاسم تاعك يطومبونيه ويمد امر للوزير يقول له هذا اعطيه السي ان اف او عطاني 4000 يورو. سي نيمبورت كوا. ما تسمعوش لي بيتيز هادو. هاني قلت لكم لهنا، هاني مدايرها لهنا قدامكم راكم تشوفوا فيها. ترجمتها بالعربيه باسكو بالعربيه ما نعرفش، بصح بالفرنساويه كتبت لكم abonnez-vous à ma chaîne, partagez son contenu sur vos réseaux sociaux, soyez vigilants et ne croyez pas tout ce qui se dit sans preuve officielle, vérifiable et concrète. ملموسه مش بالفم. دونك يعني هذا الشيء اللي بغيت نهضر عليه دركا. لو بلوز امبورطون سي لا بريباراسيون دو دوسيي. ما يهمش تقعد شهر، شهرين، 3، 4، بصح الدوسيي تاعك يروح تعود مهني، ثاني مهني 100% وترتاح. غدوة كي يرجعوا لك الجواب اكوردي سي بون. ما ملحق الملف تاعك ويعطيو لك السي ان اف. هذوك اللي يخدموا في القنصليه كي يشوفوا باللي يعطيو لك السي ان اف يخافوا، ما يقدروش يعطلوك، خاطر ما كاين قانون تاع تعطيل السي ان اف. كي يجيك سي ان اف ويخليوه في القجر، بالك ناس ما مش فايقين. عنده نهار يعيطوا لك وتلقاهم باللي الاخر السي ان اف تاعك كان مطايش عندهم في القجوره بوندون 4 موا ولا 5 موا باش يكونفوكيك، عندك حق باش تشكي بيهم وتطلب تعويضات. بصح هاد الامور هادو يعرفوهم الجماعه اللي زادوا ليه وعاشوا ليه ويعرفوا الحقوق تاع الحوايج هادو، بصح هما دايما دايرين الحطيات تاعهم. عندك الاخرين اللي ما عطاوهمش، هادو كان اللي يجيهم لو ريفو وما يعيطوا لهمش بكل، يخليوهم هكاك والاخر يبقى غير عايش بالاحلام. هم طولوا عليا انت من وقتاش 2015 انا من 2014 كيفاش هذا ما يجاوبونيش منا، ومن بعد يجيو عندي اسمح لي انا ما رجعوليش الجواب كيفاش ندير. نقول له خويا عطيني رقم الملف تاعك 24 ساعه نرجع لك الجواب. نكتب لهم الغدوه يجاوبوني يقولوا لي صايي هذا رانا بعثنا له الريفو. وقتاش بعثنا له ريفو؟ en 2018 وحنا رانا en 2020. نولي نتصل بالقنصليه s'il vous plaît qu'est-ce qui se passe. عندي لا ديسيزيون دو ريفو جات عندكم en 2018 وهاو البيان، عطيولي لا ديسيزيون تاعي. يقولوا لي رانا بعثنا لك بريه باش تجي بصح ما جيتناش. يبقاو يزيدوا يكذبوا عليك ويقول لك حنا البريه رانا دزيناها وراهي ماركي عندنا في الريجيستر وانت البريه ما حكمتهاش. ويقول لك ويزيد يقولها لك يعني بصفه غير مباشره، يقول لك دز معاهم حنا عندنا البيان باللي دزينا لك. تعاود تبعث للبول دو لا ناسيوناليتي تقول لهم على وجه ربي يعطيو لي الريفيو تاعي باش ندير الطعن. يقول لك حنا خاطيين شوف مع القنصليه، وكي تروح عند القنصليه يقول لك حنا خاطيين شوف مع لوبول. اقعد انت باش دير ريكور ما تنجمش، باش دير ريكور لازم لك لا ديسيزيون دو ريفيو. باش تعاود اون نوفيل دوموند دو سي ان اف سا سيغ ا ريان. يقولوا لكم تلقاو الناس يقول لك رفزولك عاود، واش تحسب فيها فيزا؟ سي با ان فيزا اون دوموند دو سي ان اف. اوتوماتيكمون كي يرفزوا لك السي ان اف تاعك النهار الاول هم رايحين يسجلوك في واحد لا باز دو دوني تاعهم. تعاود لا دوموند تاعك لو يكون الملف صحيح بصح كي يلحق عندهم ما يدرسوهش. قال شكون هذا؟ فلان. mais c'est bon celui-là il nous a déjà envoyé un dossier, il a reçu un refus, bon qu'est-ce qu'on fait? Ouais, c'est même pas la peine de jeter un coup d'œil. Allez, vas-y, jette-le de côté, on le lui renverra d'ici 2-3 ans. On a le temps. عندنا الوقت. مادام عاود صح وجا ويزيد يبعث لنا في لي دوموند خليها لهنا
كاش ما حتى ندي انا لونطريت وكاش ما يجي واحد صاحبي جديد في بلاصتي باش يبعث له دوسيي. خاطر ماشي علاش هنا من الجزائر ما تقدر دير والو. واش كيما واحد نقولوا عايش في فرنسا كي يدير لا دوموند سي ان اف لو كان يتمسخروا به يخش عندهم لتما يقلب عليهم الطابله. دونك هذه هي اللي يحب يدير ان فغي دوسيي دو سي ان اف يفو بيان سو رونسينيي. سي توت اون بروسيدور. اللي يحب يدير ان ريكور غراسيو لو ريكور غراسيو واش نقول لكم سا نو سير ا ريان. باش تروح عند الكارد دي سو وتطلب منه كما يديروا لا بليبار دي زيكريفان لهنا j'ai l'honneur de vous demander de bien vouloir reconsidérer votre position et de réexaminer mon dossier. ما كانش لا réexamination du dossier تطلب ملف واحد اخر والملف اللي مطلوب اكثر من الملف اللي بعثته النهار الاول. وهنا كيما راني نشوف جماعه واحد ما دارها واش يعرفوا يديروا copie du refus de CNF, une lettre manuscrite, vu la loi, vu ceci. شوف يعني اخرين دي زيكيفيان بوبليك يخلطوا في لي لوا هادو يعمر البريه مليح وهذاك اللي مريح لتما يستنى فيه يكمل البريه تاعو يقول لك يعطيه الصحه. وي وي والله مخ والله غير عنده في الدماغ. هو مسكين يعلم به غير ربي. الاخر هو يطابي في الميكرو تاعو ومزروب يحب ثمثم يكمل البريه تاعو. هاي داخله 300 ألف في جيبو. ما لا موسم في غير ومن بعد كلمه زوز. واش اخويا واش تقول البريه تاعي بربي ان شاء الله. دركا ولاو كل كلمه بربي. معليش حنا نتمناو الخير للناس بس انت عارف روحك باللي راك خدمت له خدمه اللي ما تسواش خير له وتزيد تمسخر بيه تقول له بربي ان شاء الله. انا وجهي مش صحيح المستوى هذه. انا نهضر بصراحه. كي يقول لي الانسان واش تقول في الدوسيي تاعي نقولها له في وجهه نقول له الدوسيي تاعك سي زيرو. دونك منو جاي الناس اللي يحبوا يتصلوا بيا. لكان بغيتو تسمعوا الحاجه اللي تعجبكم حتى انا مالا درك نولي ندير كيما هادو اللي راهم دايرين لي شان وكلش من هنا وي بي سي بون فوالا. يعني كنت تكون عندي شهره مليحه. ولا كان بغيتو الحقيقه لكن الحقيقه هذيك ما تعجبكمش هذيك هي الحقيقه. وكي تكون قابل بالحقيقه ثم عندك حل باش تصفي الوضعيه تاعك وخلاص. هذا يعني دونك اللي بغى يدير دوموند دو سي ان اف يدير دوموند دو سي ان اف دون لي نورم. اللي يحب يطعن سي با لا بين يكسر راسو مع لو غارد دي سو خاطر باش الورقه هذه ماهيش اوبليغاتوار. كان ناس اخرين بعثوا لي قالوا لي بصح رانا درنا دوموند ديد جوريديكسيونيل ولاو رجعوا لنا قالوا لنا ما بعثتولناش لا ديسيزيون دو غارد دي سو. سميتوني انا قلت كيفاش وليت واش درت كتبت لهم بريه وبعثناهم au bureau de l'aide juridictionnelle. بعثناهم au bureau de l'aide juridictionnelle كتبت لهم بريه قلت لهم يا enfin les حكمن واش قلت لهم si je me souviens bien donc je leur ai dit donc suite au refus de décision j'ai choisi de faire appel au tribunal judiciaire pour ester le ministère public devant vous par rapport à ça. Donc, par rapport à ma demande d'aide juridictionnelle, j'ai eu la surprise de recevoir ce qu'on appelle une mise en demeure. Monsieur, vous n'avez pas fourni la réponse du garde des Sceaux, sans réponse de votre part d'ici 3 mois, considérez que votre dossier sera rejeté. كي جاتهم البريه هي كتبت لهم. واش كتبت لهم قلت لهم انا je sais lire le français, j'ai vécu en France, je sais ce que c'est, je sais faire l'analyse des phrases et tout. Donc moi ce que je lis lorsqu'on m'envoie une décision de refus واش حطوا فيها يقول لك le pôle de la nationalité n'a pas vocation à vous conseiller ni à vous orienter. Vous pouvez néanmoins faire appel faire un recours gracieux devant le garde des Sceaux ou demander l'aide juridictionnelle. Dans ce cas-là, la présence de l'avocat est obligatoire. Là, يعطيو لك الاختيار. ومش obligatoire باش دير le recours gracieux. مباشرة il faut demander
لا جوريديكسيونيل، بصح كي تطلب لا جوريديكسيونيل تطلبها على انسان، على يد انسان اللي يعرف القوانين ويعرف كيفاش يقفل لهم البيبان تاع التخوبيط هذا تاع جو ريفوز ومنه وكلش، خاطر ما عندهم خبر كي يبعث لك لو ريفو ما عندك ما دير. بصح كي يلحق عندهم ملف ويلقاوه مكتوب مليح ويلقاو باللي يعني حاجه يعني اللي فريمون يقول لك بوا انسان هذا اللي دز هذا الدوسي هذا يساس كيفاه، دونك ما يستهزاوش منك، يحكموا لك الدوسيي ويعطيو لك المساعده القضائيه ويعطيو لك لافوكا، يعطيو لك نيسيي جوستيس كي تطلبها وكلش، وبالطريقه هذه تنجح. بالطريقه هذه تنجح خاطر ماش لو ديلي داتونت بين ما يبعثوا لك المساعده القضائيه او باش يديروا لك جلسه باش يعطيو لك سي ان اف تاعك، راهي تتراوح. بكري كانت عام، بصح ملي جانا الكوفيد هذا دركا ولات بين عام حتى ل 15 شهر، زايده 3 شهور ماهيش حاجه، معليش نصبر 15 شهر ويعطيو لي السي ان اف تاعي. خير من هذا التمسخير هذاك دز سورتو بور لي جوريديكسيونيل. كان اخرين كيف يديروا، يروح عند ليكريفان بوبليك يكتب له اون دوموند، تلحق بيرو ديك جوريديكسيونيل دوموند سامبل، بعد 5 شهور يبعثوا له لي فورمولير من فرنسا، يعيط له الاخر يقول لك ارواح ساي سي بون بعثوا لك لي فورمولير، عمر زيد دز. كي يدز الفورمولير يزيد يقعد واحد 6 شهور، يزيد يضرب واحد 6 شهور اخرى، ومن بعد يعاودوا يبعثوا له يقولوا له بياس كومبليمونتير. كي تبعث انت لي بياس كومبليمونتير وفي اللحظه تاع الوقت هذا اللي كنت تستنى فيه باش يبعثوا لك المساعده القضائيه وما صلحتش الوضعيه تاعك، نقولوا بارابور على لارتيكل 47 ولا بارابور على بوسيسيون ديتا، تبعث لهم نفس الملف كيما الملف اللي راح لباريس. واش يديروا لك؟ يقول لك nous avons le regret de constater que votre dossier ne remplit pas les conditions requises pour l'obtention de l'aide juridictionnelle ويطيشوها لك. هذه الاولى. كان اخرين يشوف باللي الملف تاعو ما فيهش موش معدول وما فيهش تاع لا بوسيسيون ديتا، هذاك يقبلوه يعطيو لك لاد. على واش؟ خاطر ما شو موجدين الكمين. وش الكمين هذا؟ مدارين لك ان بياج. اتونسيون، قطع الناس اللي جاتهم لا جوريديكسيونيل فرحانين، يقول لك ساي سي بون هم عطاو لي سي بون عندي ان افوكا اكسيتيرا اكسيتيرا، بصح الملف تاعك اللي موجود عندهم او غالط 100%. نهار يديروا لك الجلسه اوتوماتيكمون راح يحضر وكيل دوله، باسكو حنا رايحين نشرعوا وكيل دوله. المينيستير بوبليك اللي توجور ريبريزونتي بار البروكورور دو لا ريبوبليك، راح يجبد الملف يقول لك فوالا هاي نقمه دوريجين تاعو كيفاش دايره، هم النقم اللي قاعدين يبعثوا لنا فيهم، زايد اون بلوس دو سا ما بعثناش بيان تاع لا بوسيسيون ديتا. واش يديروا لك؟ هذيك الساعه يولي يخرج ان جوجمون، يخرج جوجمون ديفينيتيف، يقول لك vous n'êtes pas autorisé à faire une action déclaratoire de nationalité parce que vous avez été touché par l'article 30-3. ها يا سيدي كي يبعثوها لك واش راح دير؟ تعاود لا دوموند سا مارش با، تعاود جوريديكسيونيل ما كاينش منها، تزيد دير افوكا ب 3000 ولا 4000 يورو ما عنده ما يدير لك. لو كان ما تكونش الحاله تاعك مدنيه تاع الجزائر والحاله تاع لا بوسيسيون ديتا يعني تكون واضحه 100%، هذيك الساعه باش تطلعها وكونساي ديتا، كي تطلعها وكونساي ديتا، كونساي ديتا اي افوكا تاع فرنسا الاخر فيهم يقول 4000 يورو. كيما حنا لهنا في الجزائر المره الاولى تمد قضيه تاعك الافوكا يحكم عليك 2 ملايين وانت تقول ندي حقي، خاطر ماش عندك حق، ولكن تعلموا عفسه جديده يخسرك. لاش تا عندك حق؟ على جال واش يخسرك يقول لك كي نخسروا درك يقول لي كسر، وكي يقول لي كسر نعطيه الحس. ملي المره الاولى يتمسخر بيا انا يعطي لي 2 ملايين نقول له 5 بريك يعطيهم لي، وكان اخرين ثاني كيف يزيد يخسرك المره الثانيه. على واش؟ باش يطلعها للجزائر، ولا كان طلعها للجزائر هذاك هو 10 ملايين 15 مليون 20. سي دوفوني دو كوميرس، يا با دو جوستيس. دونك في فرنسا لي زافوكا هادو سي لا ميم شوز،
وعلاش انت تخلي روحك عندك طريقة سهلة من النهار الأول تمشي قد تهز سيانف تاع قد فيها المصاريف، بصح المصاريف اللي راح تمدهم الشيء اللي راح تخسروا لنا مع البداية ما تجيش 10% تاع الشيء اللي راح تخسروا بعد ساعة، وما تخليكش باش تضيع 10 سنين من حياتك في الباطل. إيماجيني انت سورتو عني بور اون فام اول مره راح دير دوموند دو سي ان اف العمر تاعها 30 كي دير لا دوموند سي ان اف 18 موا تدي سي ان اف تاعها تطلع لفرنسا قادره دير حياتها نورمال لا ليز مازالت صغيره، تخلي روحها وروح دور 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 قادرين يمدوا لها السي ان اف اجي 50 هم بعد واش راح دير به السي ان اف؟ هاي راحت حياتها، راح لا جونيس تاعها، راح كلش، هاي ولات بور لي زوم سي كيف كيف. دونك جيسبر كو ان شاء الله يعني انا ساعات نهضر بالك اللي يقعد يسمع لا فيديو هذه يقلق يقول لك هيا ارواح لنا برك الرسمي واش قاعد هذا يحكي لنا في حياته وكلش. لا يعني مش يعني نحب نحكي حياتي واش كان ننسيستي برك. انا نحب نقولوا نركز في الهضره تاعي، نعاودها لكم مرتين ثلاثه اربعه حتى نخش في رسالكم باللي دوسية سي ان اف لازم تكون حاجه سيريو. ريفو دو سي ان اف دوروا مباشره عند العداله هي اللي راح تجيب لكم حقكم. غارد دي سو او فستي ما يدير لكم والو. الانسان اللي سورتو الحاجه اللي نقولها لكم، تلقاو العائلات يديروا لي دوموند دو سي ان اف مع بعضهم، ساعات كان اخرين يبعثوا 10 دوسيي ضربه واحده. دونك في لي دوسيي فيهم وعليهم، كان اللي يرجعوا لهم لو ريفو قبل الاخرين. دونك الجماعه اللي رجعوا لهم لي ريفو الاولين هذوك هم يشوفوا باللي رفزوا لهم على جال تل بروبليم. وبعد جاو عندي شكاو لي قالوا لي ما قدرناش نديرو تصحيح خاطر ماش عندنا العائله تاعنا حتى هما عندهم لي دوسيي راهم لتما. قال لك لا ما ديروش ما تصححوا حتى حاجه، نتوما فاقوا بكم بصح حنا بالك يعميو علينا ويعطيونا السي ان اف، بصح كي تحطلو روحكم هكاك بون الاخر قاعد يستنى فيكم حتى تجيكم نتوما لا ديسيزيون وما جاتكمش لا ديسيزيون على عامين 3 4 5. حتى نتوما لازم تكونوا انتيليجون. وين لو بول دو لا ناسيوناليتي غلط الاول اللي جاتو لا ديسيزيون دو ريفو فاق باللي كاينه غلطه، نتوما واش ديروا؟ جماعه اللي ما جاهمش الجواب لازم ثم تروحوا تصلحوا الغلطه هذيك وتبعثوها بار ليتر ريكوموندي او بول دو لا ناسيوناليتي على اساس راكم درتو تجديد بالرقم تاع الملف تاعكم، ثم بالك يعطيو لكم سي ان اف. بصح باش تقول كيما واحد مو زوجت مرتين وما يحطوش لاك دو ديفورس وهي مزوجه بزوج رجاله، هذا كونوا نعطي لكم لا غارونتي مليار في المية باللي هادو هما الناس اللي يحكموا لهم لي دوسي ويطيشوهم في الشوكه، يقعدوا لهم 3 سنين 4 سنين باش ما تهردوش روحكم. يفو با ايت بيت ا سو بوين لا. S'il y a le moindre problème d'état civil, vous avez la possibilité de le régler sur place. Il ne faut pas attendre que la décision de refus vous vienne de l'étranger, de France, bien sûr. Vous régularisez votre situation, vous envoyez ça au niveau du pôle de la nationalité, تربحوا الوقت، تربحوا راحتكم، تعودوا à l'aise. هذيك الساعة le pôle de la nationalité automatiquement quand il va être destinataire de la mise à jour, bon, c'est bon, ils ont réglé leur situation, donc منعتو هكاك يشوفوا فيها هما. Donc mes frères, mes sœurs, نقول لكم bonne soirée. J'espère que ما كثرتش عليكم البلا. Enfin, pour moi c'est pas du blablabla، انا قاعد نحكي معكم par expérience تاع انسان اللي نعرف كيف الهوا تاع فرنسا، على بالي كيف راهم يخموا تما في البول دو لا ناسيوناليتي، على بالي كيف راهم يخموا في دار الشرع في فرنسا، على بالي كيف راهم يخموا لي زافوكا فيهم وعليهم، على بالي كيف راهم يخموا لي زيكريفان بوبليك تاع فرنسا. هما الكثريه تاع لي زيكريفان بوبليك تاع فرنسا 99% كانوا هنا في الجزائر، ولات
دبروا فيها كوارت وانستلاو رواحهم من تما وكلش، راحوا داروا دي كور دو سوار مدة 6 شهور على اساس يحلوا بيروات باش يكتبوا برواد بالعربيه. على هذيك عطاو لهم تسريحات باش يقول لك هادو يكتبوا بالعربيه. هاي معليش كان خدام كاتب في الجزائر خليه يكتب البنين عمو، بصح هما فاتوا الحدود تاعهم باش يبقاو يكتبوا بالعربيه ولاو حطوا رجعوا رواحهم دي جوريست. دونك يفو فيغ اتونسيون. وعندك لهنا بالنسبه للجزائر كيف الجزائر رانا عشنا فيها واحد الوقت ونعرفوا الهوى تاعها، وعلى بالنا كيف يخمم الشعب، وعلى بالنا كيف تمشي العداله، وعلى بالنا كيفاش تمشي الامور في الجزائر كيما على بالنا كيفاش تمشي الامور في فرنسا. دونك كي يكون انسان عارف وين يحط رجله في الجزائر ويعرف وين يحط رجله في فرنسا، هذاك الانسان تقدروا ديروا فيه ثقه، سورتو كي يعود الانسان يهضر افيك لي سورس اوفيسيال. انا كي نحط لكم حاجه تقدروا تروحوا تفيريفيو تلقاوها صحيحه. المشكل تاع الجزائريين تاعنا هنا يبقاو يسمعوا برك. جامي شفت واحد يعني سقساني قال لي منين جبت المعلومه هذه وكيفاش وين نقدر نشوفها واسكو جو بو لا روتروفي كاسكو جو بو فير، نحب نقراها نشوفها ما كانش. وي كيما واحد لقيتو هذيك الخطره واحد بكري كان يضل يسقسي فيا وكل شو انا نحسب فيه انا بوني يعني من لي زابوني يحب المعلومات. انا نلقاه مدار لي باج فيسبوك ومدار لهم nouvelle loi. Tous les anciens militaires, tous les anciens combattants ont droit de facto à la nationalité française. Donc, pour ceux qui sont décédés, tous les enfants et toutes les, enfin, conjoints, enfin, bref, la famille تاعو من اللي مات جدو هذاك وارواح كامل عندهم حق في الجنسية. لو كان جيتو انتيليجون، شكون اللي ما عندوش جدو في الجيش بكري؟ انا واحد من الناس عندي ولد عمي عنده، الاخر عنده، ما كانش اللي الناس ما كانش بخاطر ماش بكري. الجزائريين كمل كانوا يفوتوا الجيش تاع فرنسا، ابلي يروح يفوت العامين تاعو ويروح. سي ان ابلي لا فيس كون ابل لو سيرفيس ناسيونال كما يديروه الكور. دونك هادو لو كان جاو عندهم الجنسيه، لو كان فرنسا نقولوا مثلا بون انت عجبتني اروح طق هاك الديكري. سي با كوم سا كون سو ناتوراليز. هذاك الوقت راني كانوا الناس يديروا لا ناتوراليزاسيون. كان هاد الناس هادو يسالوا في الجنسيه وعندهم دي ديكري، سما الجزائر كامله عندها، فوالا سي سامبل هاي باينه. دونك جيسبر كو ان شاء الله ما يعني استفديتوا بالهضره تاعي. هذا هو يعني الهدف تاعي تاع لا فيديو تاع هاد الليله، باش تستفادوا من هاد المعلومات وما تخليوش هادو لي زوبورتونيست يستغلوكم ويعطيو لكم في معلومات ناقصين. بالنسبه لي انا كما قلت لكم مع البدايه تاع الفيديو، يد واحده ما تصفق، ولكن في اقرب وقت ان شاء الله نهار يعاودوا يحلوا لنا الحدود نروح لفرنسا. ومانيش راح نبقى وحدي، عندي اون ايكيب اللي راهي تخدم معايا، سي دي جون سيريو وكلش. ان شاء الله راح نديروا سكون ابيل اون اسوسياسيون باش تعودوا تلقاو هاد المعلومات هادو كل اون لين. واي واحد اللي صراو مشكل مع هاد الناس هادو اللي قاعدين يبيعوا لي فو ديكري ويبيعوا لي فوز انفو وكلش، وناس هادو اللي تسقوا، رانا بربي ان شاء الله راح نديروا اون اسوسياسيون باش يعاودوا يرجعوا الحقوق تاعهم. نعطي لكم ان اكزامبل قبل ما نكمل الفيديو. هذه مرا عزوزه من جهه بجايه، الله غير ما تعرفش اميه وكلش، بغات تفرح ولادها وكلش. من هنا جاو غناو لها باللي راجلها عنده الجنسيه. قالت لهم جيبوا لي الديكري، قالوا لها با بروبليم. كيفاش راح نجيبوا لي الديكري؟ قالوا لها عندنا افوكا في فرنسا. السيده تا واش دا عليها؟ دا عليها 2500 اورو، 50 مليون. هايا العبد هذا ما يستاهلش يشنقوه، زعما مسلمان. انفا هذه هي الدنيا. اخرين يقولوا لك هذا هاوي قافزه ولا غير جاب فيها باكي مليح. هذا اللي يخمم كوم بوندي. هذا هما اللي راكم قاعدين تسمعوا فيهم، حاشا اللي ما يستاهلهاش. خاطر باش راني شفت بزاف لي باج، عندكم واحد 3 ولا 4 من الناس
أنا واحد من الناس نشكرهم، يخدم خدمته قد حاجة اللي يعرفها يقول لك نعرف، الحاجة اللي ما يعرفهاش يقول لك ما نعرفش. وبربي إن شاء الله في أقرب وقت راح ندير لكم واحد القائمة تاع القناة اللي يعجبوني، سما تعودوا تقدروا يعني تتعاملوا معاهم ولا معايا أنا مرتاحين. Donc pour ce soir, ça va être suffisant et je vous dis à très bientôt, Inch'Allah, pour une vidéo avec plus de précision et sur un nouveau sujet. Allez, bonne soirée ou تصبحوا على خير. Au revoir.